السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تحتقر عاصيا ضعف أمام شهوته، فربما تنام أنت مغترا بطاعتك، وينام هو ودمعه على خده على ما فرط في جنب الله، فيقبله الله ولا يقبلك. الكلام ده بنقوله عشان كتير يا اخوانا بيجي له واحد مذنب ويقول له انا عايز اتوب من الذنب ده، بيسيب كل حاجه ويفضل يوبخ ويقول له انت فيك وكذا وكذا، وربما للاسف الشديد يخليه يندم على التوبه او يكره التوبه. اوعى لو حد جالك عامل ذنب او معصيه استقبله بصدر رحب، وما تيأسوش من رحمه ربنا، وقول له ان الله يغفر الذنوب جميعا. اهم حاجه انك نقطه من اول السطر وما ترجعش للذنوب، لكن ما تقعدش بقى تتنطط على الناس وتعمل نفسك الشيخ والفلان. كلنا مليانين بلاوي سودة يا جماعة، ولولا سطر الله عز وجل ما طاق أحدنا أن ينظر إلى أحد. كلنا مليانين ذنوب وبلاوي، بس هو سطر ربنا اللي مغطي علينا. فالنصيحة الأولى والأخيرة لما يجي لك حد مذنب كده، حببه في التوبة، واستقبل زي ما قلت لك بصدر رحب، وقول له إن ربنا هيقبلك إن شاء الله.